الله تعالى. مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد، vlog جديد، دولة جديدة. حنا اليوم كنتواجدوا في باري، جينا نكتشفوا اليوم باري. كما كتشوفوا الحياة، الدنيا زاهية، الناس عايشة، كتصور peace. المهم غنكتشفوا هاد المدينة الجميلة. جيت البارح، صراحة البارح كنت في Tour Eiffel. ودابا جينا لهاد البلاصة هادي، so yeah. والله لقيتوني كندور في الزناقه ديال باغي. بصراحة واعره، عندهم واحد l'architecture هربان احسن من ديال الالمان. مقارنة مع الالمان بانت ليا l'architecture ديال فرنسا ولا ديال باغي زوينة بزاف. C'est le mec qui te met ça. Je m'en veux pas quand même, j'ai droit. والله انا دومونديت هاد الساندويتش ديال الفلافل، نجربوها مع الفريت في هاد البلاصة هادي الزوينه. والله جينا لهاد الشارع هذا، فيه المحلات كيبيعوا الفرماج، les cafés، les restos. حتى هو زوين بصراحه، فيه les boulangeries حتى هما. والله تا المهم جينا لهاد المول، باغي ناخد شي لعيبه. وفي الاخر عجبتني هاد السبرديله هادي وهي اللي خديتها. كتبوا لي في les commentaires كي جاتكم. المهم جيت au tacos، حتى هي التاكوس بصراحه. المهم demandيت واحد، راه دابا كيوجد. والله المهم حنا جينا لهاد البلاصة هادي سميتها شاطلي. صراحة واحد العالم اخر، كنصحكم كاع تجيو لهنا. الا كنتو غادي تجيو، جيو البلاصة اللي هي اللور، هي اللي مزيان. اما هنايا اصلا ما يمكنش ليا نصور لكم هادشي، شي حوايج هرباني. Leute، المهم جينا لواحد البوفي، انا غادي ندور لكم باش تشوفوا مزيان. خلصنا شي 23 اورو، كتاكل شحال ما بغيتي. وما نتوما كما كتشوفوا هنايا بس هادو des salades كاينين هنايا، des salades هنا، كاين السوشي هنا، كاين اللحم هنا، كاين الحوت. المهم تنمشي ليها في الجوع، راه هاز الطبسيل معايا حتى بلات شوية ونصور لكم. المهم ليها كاين الحوت، الدجاج، اللحم مبخر. لا باقي ما شفتش، انا غادي نشوف. المهم عاوتاني هنا كاين الحوت، اللي هي الروز، جميع انواع ديال الروز، اللي هي عاوتاني الحوت. Deuxième plat، بلاتي ندور لكم تشوفوا البلاصة كي داير. المهم هنايا لقيت الحوت، اللحم، الحوت caramélisé هنايا مقلي. المهم البلاصة هنايا، بلاتي البلاصة كيف دايره. صراحة هادشي عندهم بنين بنين بزاف، ما يمكنش ما يمكنش. عرفتي هاد الحوت هذا impossible. هنا كاين الحوت fraîche، هنا عاوتاني سلاطة، هذا وقيلا poulet، ouais. La quatrième mi-temps غادي تبدا دابا. هنا كما كتشوفوا كاين السوشي، ليها les salades، هنا aussi les salades، وهنايا كاين الحوت عاوتاني خضر باقي ما طايبش. كتهز من هنا اللي بغيتي كدير ليها كيطيبو قدامك. هنا عاوتاني كاين الحوت، وهنا كفته caramélisée، هنا الحوت caramélisé، هنا عاوتاني الحوت، الحوت عاوتاني، هنا بروكولي، calamar، crevettes، هنا عاوتاني الحوت عاوتاني، وهنايا كاين les fruits، وهنا كاينين les glaces، من هنا كاينين les tartes، جميع انواع ديال les tartes اللي تقد تشهى، les macarons. المهم انا خديت ستيك، هذا اللحم والوسط الفرماج، هنا الحوت غادي نطيب دابا هنايا يجري.